تحية لكم مشاهدينا في كل مكان وكل عام وأنتم بألف خير. بمناسبة الذكرى 35 لعيد الاستقلال نستهل نشرة هذا المساء كالعادة بأهم وأبرز العناوين. الاحتفال الرسمي بمناسبة الذكرى 35 للاستقلال. الشعب الإريتري يستقبل عيد الاستقلال من 24 من مايو بفخر واعتزاز. إقليم جنوب البحر الأحمر يحتفل بالذكرى 35 لعيد الاستقلال. أمريكا تجري تدريبات عسكرية فوق العاصمة الفنزويلية. مواجهة بين خفر السواحل التايواني والصيني في بحر الصين الجنوبي. 24 قتيلا على الأقل بتفجير قطار يقل عسكريين جنوب غرب باكستان. أهلا بكم. تم إقامة الاحتفال الرسمي بالذكرى 35 للاستقلال المجيد في العاصمة أسمر بصورة بهجة. مزيد من التفاصيل في سياق التقرير التالي. تم الاحتفال الرسمي بالذكرى 35 لاستقلال البلاد في احتفال مهيب بعد ظهر اليوم الأحد 24 من مايو. وفي كلمته خلال الحفل الذي بدأ بالسلام الوطني أعرب السفير زمادي تخلي رئيس اللجنة التنسيقية للاحتفالات عن تقديره للحماس الذي ظهر خلال احتفالات عيد الاستقلال في جميع أنحاء البلاد وخارجها، وشكر الذين شاركوا وساهموا في إعداد البرامج النهائية التي استغرقت عدة أشهر. وفي كلمته هنأ الرئيس إسياس أفورقي الشعب الإريتري البطل وأصدقائه في الداخل والخارج، وشكر كل من ساهم في تنظيم الاحتفالات وهنأ بهذه المناسبة العظيمة. وأكد أن الاحتفال السنوي بالتضحيات التي بذلت في سبيل الدفاع عن الوطن ضد المؤامرات والهجمات إلى جانب النضال التنموي المشترك يعد دليلا على مسيرة التقدم والنجاح في بناء الأمة لأجيال قادمة. وقال إن الاستقلال والسيادة ووحدة الأرض وكرامتها هي عملية ستتطور بشكل مستدام، مضيفا أنها فرصة لنسأل أنفسنا عن مسيرتنا وعن منجزاتنا. وقال رئيس السياسة أنه لا يمكن النظر إلى الوضع الداخلي وتطوره بمعزل عن النظام الدولي العادل والاحترام الإقليمي والاستقرار والتعاون والازدهار والوحدة والشراكة التي نتطلع إليها نحن وشعوب العالم. وأوضح أن هذه الظاهرة صعبة ومعقدة وتتطلب صبرا أكثر من استخلاص استنتاجات متسرعة. وبعد تقديم تحليل معمق للتطورات في فنزويلا وإيران، أكد رئيس السياسة أن الحرب الإيرانية كانت بلا شك خطأ استراتيجيا ناتجا عن خلل ويجب إيقافها لما تنطوي عليه من مخاطر واضحة. وقال الرئيس إسياس أن إزالة النظام الدولي القديم الذي يعد استمرارا للاستعباد والاستعمار وإقامة نظام دولي جديد قائم على العدالة هي مهمة إنسانية لا غنى عنها. وقد عرضت الجمعية العامة للأمم المتحدة في دورتها 80 مقترحا لخارطة طريق من إريتريا. وفيما يتعلق بمنطقتنا، أكد الرئيس السياسي أن الحاجة العالمية الملحة لحماية المنطقة قد أصبحت أكثر وضوحا مع الأزمة في هرمز، وتم التأكيد مجددا على أنه لا بديل عن عدم التدخل والتحالف الأمني المشترك الذي أنشأته دول المنطقة. وأضاف أن الوضع المتردي في الصومال وإثيوبيا والسودان وجنوب السودان يتطلب مزيدا من الاهتمام والعمل، مشيرا إلى أنه يمكن تلخيصه في تحديات بناء الدولة وأزمات تحتاج إلى معالجة. وقال أنه يجب وقف التدخلات والتمويل الأجنبي كشرط عملي أساسي.
وفيما يتعلق بالشؤون الداخلية، قال الرئيس السياسي أن تحسين معيشة الشعب لا سيما في المناطق النائية وبشكل دائم سيحررنا من التبعية الاقتصادية ويعزز من إنتاجيتنا ويزيد إنتاجنا بشكل مستدام، كما أن العمل على الصعيدين الدبلوماسي والإعلامي سيتواصل بزخم أكبر. وبناء على ذلك من المتوقع أن تتوسع مشاريع الطرق والنقل وفقا للخطة الموضوعة، وسيتم تعزيز قطاع الإسكان بالتوازي مع ذلك، كما سيتم توسيع خدمات المياه والكهرباء هذا العام. واختتم الرئيس السياسي كلمته قائلا: يحق لنا الافتخار بوجود شعب متفان ومجتهد وشجاع وقوات الدفاع التي تشكل الأساس في جميع مساعي بناء العملية التنموية رغم العديد من التحديات. وتضمن الاحتفال الرسمي بالذكرى 35 والذي تم بثه مباشرة على الفضائية الإريترية وإذاعة صوت الجماهير، وكذلك عبر شبكة دندن على وسائل التواصل الاجتماعي، تضمن عرضا عسكريا وعرض عسكري يمثل الجيش الشعبي والقوات البرية والبحرية والقوات الجوية والشرطة، مصحوبا بعرض فني تضمن الأغاني والرقصات. وتضمن العرض الفني الذي قدم وشارك فيه نحو 3000 شخص عروضا لأغاني ورقصات جديدة، بالإضافة إلى عمل فني محوره لوحة للشمس بعنوان عملنا بكل جهد من أجل التنمية والنضال في 30 عاما. وفي الختام تم إطلاق الألعاب النارية بصورة بهيجة احتفالا بالذكرى 35 للاستقلال المجيد. بعث قادة كل من كرواتيا وسويسرا وسنغافورة وفلسطين رسائل تهنئة إلى حكومة وشعب إريتريا بمناسبة الذكرى 35 لعيد الاستقلال المجيد. وشملت الرسائل الرئيس الكرواتي زوران ميلانوفيتش ورئيس الكونفدرالية السويسرية غاي بارميلين ورئيس جمهورية سنغافورة ثارمان شانماغارانتام، إضافة للرئيس الفلسطيني محمود عباس. وأكد القادة في رسائلهم تمنياتهم للرئيس السياسي أفورقي بموفور الصحة والنجاح وللشعب الإريتري بمزيد من السلام والرخاء والتقدم. كما أعرب القادة عن حرصهم على تعزيز وتطوير علاقات التعاون الثنائية القائمة بين إريتريا بما يخدم المصالح المشتركة ويدعم مجالات التعاون في مختلف القطاعات. وفي السياق ذاته أوضح رئيس الكونفدرالية السويسرية غاي بارميلين أن العلاقات القائمة بين إريتريا وسويسرا والمبنية على الثقة المتبادلة والاحترام تشكل أرضية قوية لمواجهة التحديات المشتركة وتعزيز التعاون المستدام في مختلف المجالات. استقبل الشعب الإريتري في الداخل والمهجر يوم 24 من مايو في الذكرى 35 لعيد الاستقلال بمشاعر الفخر والاعتزاز والتفاؤل وروح الصمود الوطني. وفي العاصمة أسمرة توافد عشرات الآلاف من المواطنين إلى الشوارع والساحات التي ازدانت بالأضواء والزينة والبرامج الثقافية احتفاء بالاستقلال الذي تحقق بتضحيات جسيمة قدمها الشهداء. وشهدت الفعاليات التي شارك فيها مواطنون من مختلف الفئات العمرية إلى جانب عدد من الأجانب والزوار تقديم عروض فنية وثقافية متنوعة، إضافة إلى أغاني وطنية وبرامج مخصصة للأطفال عكست أجواء الاحتفال بهذه المناسبة الوطنية العظيمة. وفي إطار الاحتفالات أطلقت صباح اليوم عند الساعة 6 صباحا 21 طلقة مدفعية تكريما لعيد الاستقلال وتخليدا لهذه المناسبة الوطنية. وتتواصل احتفالات الذكرى 35 لعيد الاستقلال في مختلف أنحاء البلاد من خلال برامج وفعاليات متنوعة تعكس روح المناسبة وأهميتها الوطنية. أقيمت في إقليم جنوب البحر الأحمر الاحتفالات الرسمية بالذكرى 35 لعيد الاستقلال تحت شعار صمودنا ضماننا، وذلك صباح 23 من مايو في ميناء مدينة عصب وسط أجواء احتفالية مميزة وتنظيم واسع وفعال.
وشهدت المناسبة حضور عدد من المسؤولين والشخصيات الرسمية يتقدمهم حاكم الإقليم السفير محمد سعيد منتاي، وقائد القيادة الشرقية العميد أبراهام عندومه، وسلطان رحيته عبد القادر الداود، إلى جانب جماهير غفيرة من المواطنين. وتضمن برنامج الاحتفال عروضا عسكرية لقوات الدفاع والشرطة إلى جانب استعراضات بحرية بالقوارب، فضلا عن فقرات ثقافية وفنية وتراثية عكست التنوع الثقافي والوطني في الإقليم. وأكد السفير محمد سعيد منتاي في كلمة ألقاها خلال المناسبة أن نيل الاستقلال جاء ثمرة لنضال طويل ومرير وتضحيات جسيمة قدمها الشعب الإريتري شاملة الأرواح والمعاناة والتشريد، مشيرا إلى أن تلك التضحيات أثمرت الحرية والكرامة الوطنية للشعب الإريتري. من جانبها أوضحت رئيسة اللجنة المنظمة للاحتفالات السيدة حواء محمد أن مختلف مكونات المجتمع شاركت بفعالية في إنجاح الفعاليات، مبينة أن سكان 30 إدارة ضاحية احتفلوا بالمناسبة بالتعاون مع وحدات قوات الدفاع الموجودة في مناطقهم، في مشهد يعكس التلاحم الوطني والتقدير الكبير لتضحيات الشهداء في سبيل الاستقلال والسيادة الوطنية. وفي السياق ذاته شهدت مدينة عصر في 22 من مايو إقامة مآدب شعبية وفعاليات جماهيرية نظمتها إدارات الضواحي احتفاء بالذكرى 35 لعيد الاستقلال وسط مشاركة شعبية واسعة. بدوره احتفل إقليم عنسبة بالذكرى 35 لعيد الاستقلال تحت شعار صمودنا ضماننا في 23 من مايو في ملعب مدينة كرن، وذلك وسط حضور جماهيري كبير وأجواء وطنية مميزة. وشهدت الاحتفالات مشاركة واسعة من المسؤولين الحكوميين وقيادات الجبهة وقادة الجيش ورجال الدين والأعيان، إلى جانب آلاف المواطنين الذين توافدوا للمشاركة في المناسبة الوطنية. وأوضح رئيس اللجنة المنظمة للاحتفال السيد إسراج حجي أن فعاليات عيد الاستقلال لهذا العام تضمنت برامج جماهيرية وثقافية وفنية متنوعة شاملة الكرنفالات والمآدب الشعبية والعروض التراثية والفقرات الفنية التي عكست مسيرة النضال والتضحيات والبطولات التي قدمها الشعب الإريتري في سبيل الحرية والاستقلال. من جانبه أكد ممثل حاكم الإقليم العقيد كبرون منر آيو أن الشعب الإريتري تمكن عبر أكثر من 50 عاما من النضال السياسي والكفاح المسلح، ومن خلال 35 عاما من مسيرة التنمية والصمود من الحفاظ على استقلاله وسيادته الوطنية. وتخللت الاحتفالات الرسمية عروض فنية وثقافية متنوعة شملت الأغاني الوطنية والقصائد والمسرحيات التي عكست روح المناسبة الوطنية وأهميتها. كما شهدت مختلف مناطق إقليم عنسبة سلسلة من الفعاليات الجماهيرية احتفاء بعيد الاستقلال تضمنت المآدب الشعبية وأسبوع استقلال والكرنفالات والعروض الشعبية والأنشطة الرياضية المتنوعة. وفي إطار هذه الفعاليات أقيم يوم 22 من مايو كرنفال جماهير كبير في الشوارع الرئيسية من مدينة كرن، تضمن مسيرات شعبية وعروض طلابية وأناشيد وطنية وثورية، إلى جانب عروض موسيقية قدمتها فرقة بنيفر وسط حضور وتفاعل جماهيري واسع. نظمت سفارة إريتريا في إثيوبيا بالتعاون مع البعثة الدائمة لدى الاتحاد الأفريقي واللجنة الاقتصادية لإفريقيا احتفالات بالذكرى 35 لعيد الاستقلال الإريتري تحت شعار صمودنا ضماننا يوم 22 من مايو في مقر الاتحاد الأفريقي بالعاصمة أديس أبابا. واستهلت المناسبة بالوقوف دقيقة صمت تخليدا لأرواح الشهداء، إلى جانب عزف النشيد الوطني بحضور دبلوماسيين ومسؤولين أفارقة وشخصيات رسمية. وأكد القائم بأعمال سفارة إريتريا في إثيوبيا والمندوب الدائم لدى الاتحاد الأفريقي واللجنة الاقتصادية لإفريقيا سيد بنيام برهة في كلمة ألقاها خلال المناسبة أن الصمود كان العامل الأساسي الذي مكن الشعب الإريتري من تحقيق الاستقلال بعد عقود من النضال الطويل والمرير، كما أسهم في مواجهة التحديات التي أعقبت الاستقلال. كما استعرض الجهود التي تبذلها الحكومة الإريترية لتحقيق العدالة الاجتماعية والتنمية الوطنية خلال السنوات 35 الماضية، مشيرا إلى الاستثمارات الجارية في مجالات الزراعة والتعدين والثروة البحرية والصناعات المختلفة بهدف توظيف الموارد الوطنية لخدمة الشعب. من جانبها هنأت نائبة رئيس مفوضية الاتحاد الأفريقي السفيرة سلمى مليكة حدادي حكومة وشعب إريتريا بهذه المناسبة،
مؤكدة أن الاحتفال لا يرمز فقط لاستقلال وسيادة إريتريا، بل يجسد أيضا تطلعات الشعب نحو السلام والكرامة والتنمية. وشهدت الفعالية مشاركة واسعة من أعضاء السلك الدبلوماسي ومسؤولي الاتحاد الأفريقي واللجنة الأقتصادية الإفريقية، كما تخللتها مراسم قطع كعكة الاستقلال وبرامج الضيافة وفقرات ترفيهية متنوعة. احتفل بالذكرى 35 ليوم الاستقلال في ساوى يوم 23 من مايو تحت شعار صمودنا ضماننا. وتضمن الاحتفال عرضا عسكريا رائعا نظمه أعضاء الدفعة 38 للخدمة الوطنية تحت شعار ساوى ساحة لكل مواطن، بالإضافة إلى عروض فنية متنوعة من أغاني ورقصات وقصائد ومسرحيات وغيرها تجسد روح هذه المناسبة العظيمة. وقال قائد مركز تدريب الخدمة الوطنية العقيد دبساي كده: إننا عندما نحتفل في كل عام بعيد استقلالنا نجدد التزامنا وعهدنا بحمل إرث الأبطال الذين ضحوا من أجل هذا الوطن، مؤكدا على ضرورة السعي جاهدين لحماية وتطوير وبناء بلدنا من أي عدو حتى يتم احترام استقلالنا وسيادتنا. واختتم العقيد دبساي كلمته بتذكير الشباب بضرورة العمل بجد واجتهاد لتكرار هذا الإنجاز في جميع المجالات، وحثهم على ضرورة العمل الرامي إلى تحمل مسؤولية هذه المناسبة العظيمة. مشاهدينا، كانت هذه حصيلة الأنباء على الصعيد المحلي. فاصل قصير من ثم نعود لمتابعة الأنباء على الصعيد العالمي. على الصعيد العالمي، أجرى الجيش الأمريكي تدريبات عسكرية فوق كاراكاس في أول مناورة عسكرية له في فنزويلا منذ أن هاجمت القوات الأمريكية العاصمة وأسرت الرئيس نيكولاس مادوروس. وقالت الحكومة الفنزويلية أنها صرحت بهذه التدريبات باعتبارها تدريبات إجلاء تحسبا لحالات طوارئ طبية أو كوارث محتملة. وشاركت فيها طائرتان من طراز MV-22B اسبيري هبطتا بالقرب من السفارة الأمريكية، وسفن دخلت المياه الفنزويلا في البحر الكاريبي. وقالت السفارة الأمريكية في بيان إنها تظل ملتزمة بضمان تنفيذ خطة الرئيس دونالد ترامب المكونة من 3 مراحل، لا سيما تحقيق الاستقرار في فنزويلا. دعمت إدارة ترامب حكومة ديلسي رودريغيز نائبة الرئيس مادورو السابقة التي أصدرت قوانين لفتح احتياطيات النفط الهائلة وموارد التعدين في فنزويلا أمام الولايات المتحدة. قال خفر السواحل التايواني إنه دخل مع خفر السواحل الصيني في مواجهة متوترة لليوم الثاني على التوالي بالقرب من جزر باراتاس ذات الموقع الاستراتيجي شمال بحر الصين الجنوبي. وقال خفر السواحل التايواني إنه رصد سفينة صينية تتجه نحو الجزر، فأرسل على الفور سفينته التي أصدرت تحذيرات قبل أن ينخرط الطرفان في مواجهة كلامية حادة عبر اللاسلكي بشأن السيادة. وأضاف أن السفينة الصينية أعلنت أنها تنفذ مهمة روتينية، مؤكدة أن للصين السيادة والولاية على الجزر. وقال مسؤول في خفر السواحل التايواني لرويترز أن السفينة الصينية كانت على بعد 21 ميلا بحريا إلى الشمال الشرقي من جزر باراتاس، وأن المواجهة كانت مستمرة. قتل 24 شخصا على الأقل في تفجير استهدف قطارا يقول عسكريين في إقليم بلوشستان المضطرب بجنوب غرب باكستان، وفق ما أفاد مسؤول محلي رفيع المستوى. وأوضح المسؤول لوكالة الصحافة الفرنسية أن الهجوم الذي وقع في كويت عاصمة الإقليم أسفر أيضا عن إصابة أكثر من 50 شخصا بينهم جنود في الجيش الباكستاني. وصرح مسؤول لوكالة الصحافة الفرنسية بأن القطار الذي كان يقل أفراد من الجيش وعائلاتهم كان متجها من كويت إلى بيشاور في شمال غرب باكستان. تعتزم الصين إرسال 3 رواد فضاء إلى محطتها الفضائية تيانغونغ على متن المركبة شنتشو 23 في مهمة ستمتد لعام كامل لأحد أفراد الطاقم، وهو أطول بقاء في الفضاء بالنسبة للصين.
وتهدف المهمة إلى دراسة تأثيرات الإقامة الطويلة في الفضاء على جسم الإنسان، وتأتي في ضمن استعدادات بكين لهدف إرسال بعثة مأهولة إلى القمر بحلول عام 2030. وستنطلق المركبة من مركز جيوتشيوان في شمال غرب الصين باستخدام صاروخ لونغ مارش، وعلى متنها رواد الفضاء 3. من المقرر أن يبقى أحد أفراد الطاقم الثلاثة على متن محطة تيانغونغ لمدة عام كامل في واحدة من أطول المهمات الفضائية على الإطلاق، وإن كانت أقل من الرقم القياسي البالغ 14.5 شهرا الذي سجله رائد فضاء روسي في عام 1995. مشاهدينا، ختاما لنشرة هذا المساء إليكم أبرز ما جاء فيها. الاحتفال الرسمي بمناسبة الذكرى 35 للاستقلال. الشعب الإريتري يستقبل عيد الاستقلال من 24 من مايو بفخر واعتزاز. إقليم جنوب البحر الأحمر يحتفل بالذكرى 35 لعيد الاستقلال. أمريكا تجري تدريبات عسكرية فوق العاصمة الفنزويلية. مواجهة بين خفر السواحل التايواني والصيني في بحر الصين الجنوبي. 24 قتيلا على الأقل بتفجير قطار يقول العسكريين جنوبي غربي باكستان. مشاهدينا الأكارم، هكذا نكون قد وصلنا وإياكم لنهاية نشرة هذا المساء. هذه تحيات وتحيات الفريق العامل، وكل عام وأنتم بألف خير بالذكرى 35 للاستقلال المجيد.